واش ما تفهمش. ندوش تي الاولى ولا واش؟ دنيا انتصار الاولى، ندوش الثانية. بابا صح الفوطو خرجت ندوش هي الاولى. مي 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 مش الثالثة. توبة توبة، صلاح صلاح، دنيا انتصار اهلين، كمال كاميلو اهلين، ام صهيب، ليليا كوروغلي، قاطو قسطنطين، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أم معتز وعليكم السلام. ميمة سارة سوسو خيرة سعيدة العمرية دور. ها هي ماشي كيف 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 كيف. ابعث ابعث le même prix même prix ورتشوف. الله يبارك الله يبارك. يا وين رحت؟ هذا غيبة غربة ولا غيبة؟ هاني هنا ما عندي وين راح نروح، ونروح ونجي. اي وري وري تشوف هذاك. هذا هو الغزالة راي. ها زخرفية هذا. هذا ايوا فسيفساء زخرفية. يا سيرين طوب. شوفي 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 شوفي، والله غير مزلنا الله غالب، رانا بدينا هكذا وخلاص تاع عيسى الفالة في الفول. من الله غالب c'est pas facile. كمال كاميلو هاي جاية هاي جاية. بسم الله يا ربي. هيه جيت وجبت الجديد. طيط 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 طيط، جيت وجبت الجديد. راني جيت. سلام وشي هذا وهذا وشي. عمر عمور طيح الغاشي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هيا يا جماعة ال partage كذا منا من هيه. الشكشاكي البكباكي كذا منا من هيه. واللي الطبسي دوك. بسم الله يا صبر دوك نبداو يا سيدي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا. هذه جديمية راهي تضرب هكذا. طه بن مفتاح وعليكم السلام. مدرب مالميس عبد الملك تحياتنا من الجي. تحية لكم غاشي الساز من عند ربي عزاز. بسم الله يا ربي. املي في الله. واش نديرو؟ هذه هي، ما نحطش لخاطر عادو يديروه بالعانيه زعما ينقصوا. خلينا ما نضلوش نجبدوه في thermos régal s'il te plaît جبنا منهم. oui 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 تستاهلي باذن الله. السلعة اليوم شكشاكي يا الحاج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بابا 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 ام لوجين وغاشي المسيلة تحياتنا لكم. زيد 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 زيد. بجاية رامي ايدير ايت من قلات تحياتنا لكم. الطابله هذه تاع ساصمت قليلا وخلاص، اقعدوا تفرجوا هكذا برك. قالت لك اللي يحب الليلو يسهر له غدوه يبكر له. عندك الحق كما كملو. دوك نفريك الطلبيه تاعك تجي ليه ليه ساعة ساعة لسانك بنقط عسل. اها نقتلكم بالجديد، نعذبكم العذاب، هذا هو العذاب. جمالك جمال قالها الشاعر، دلالك دلال. شو على بالك تفتح هكذا ما على بالكش على واش راح تطل. الزخرفات هذه. Porte-gâteau خاوتاكم لقيتهم قسنطينه 190 الف، تراكم نقص على الاخر يا عيسى الفالا وخلاص. وقيل راح نخلف الغياب triple، يا الله غير تجي تجري يا ندوش. شتي تاع Tom et Jerry هذه كيفاه يشم الريحة ويعود يمشي هكذاك. دوك الصباح تلقى روحك ولا انت ماكش حابة تخرجي والميكاطوز تناديكم. بابا بابا الطابله هذه خلوها لكم الاخر، نعذبكم للتالي باه نجي. راهم يقولوا راح يزيدوا الاسعار نتاع المواعين قبل رمضان، صح يا ولاكش ما قعدت زيادة، رانا قبل رمضان وزادت يا عزرا يا قلبي، تحوسي على حتى يلحق رمضان. هذا في رمضان الا لحقت المواعين مشات بهاتي انا على الشيطان. ونعلى قالت لك راني حطيت كلوتي للبيع، اللي يحب يشري نجي نسلكم عند الحد. لا لا سيدي يا ارواحي يا ارواحي، لا لا حاسبتني هشام كوك، ولا هشام كوك اللي يبيعوا عنده الكلاوي انا خاطي. بسم الله، منين نبداو؟ قل اعوذ برب الفلق. نبداوهم بهذا les affaires scolaires. نبداوكم بالكادر لمحبي cadre، ال cadre يا الكادر وما درت فيا. شوف الكادر هذا الحجم الكبير وكاين الحجم الصغير تاعو ثاني. قول برك اهدر اهدر يا القدر. هذا الحجم الكبير، ها هو الحجم الصغير اللي بعناه لكم زوج ب100,000 راه متوفر، وجبناكم الكبير تاعو. شوف ربي يبارك، تاع les salons، تاع les chambres، تاع كلش. هذا صغير 55 زوج ب100,000 راه متوفر ب les couleurs الشابين. وهذا شوف الله يبارك تحفة فنية رائعة، فيه les modèles. هذا هكذا الله جل جلاله والقرآن الكريم وكذا، les trois dessins ماشي كيف كيف. وهذا قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. هياكم فريتو. هاي هذا السعر تاعو 100,000 للبياسة، وهذا قلنا زوج ب100,000 deux pièces، وفيه les couleurs، les couleurs بزاف، les modèles، الي كذا الي كذا الي كذا. سلمى va à l'école، بزاف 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 les couleurs، باك ما نقدروش نفصلكم. المهم الله يبارك، حتى ال noir ال bleu يا ودي كاين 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 بزاف les couleurs. شوف طراش الزخرفي هذا الزخرفي هذا كيف نديروا له الحاج؟ ما لقيناش حل مع ولد حده، ما لقيناش حل يا ودي. شوف هذا راه 3 pièces، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. بلاطوات هاني جاي هاني جاي، ها هم les pièces تاعو زوج، deux pièces صغار منا. شوف les couleurs اللي فيه، بال doré مريقل مسنتر. هذا الكبير يا اخي، الكبير درتو غير هنا صح. ها هم les couleurs، ها هم les couleurs. شوف هذا، شوف شوف، اوه تبارك الله. دوك نروحو للذهوبي دوك، دقيقة دقائق الانتظار استغفرها في الاستغفار. اغتنمها في الاستغفار. هذو ال trois pièces الكبار هذو راهم ب150,000. نروحوا لل trois pièces الصغار. اها عندنا les tailles صح، هذا مش قد هذا الهاج. شوف les tailles مو مش قد قد، والله ما قد قد الهاج. هذا taille 110 وهذا تاع 130 وهذا تاع 150. بصح les couleurs غير المهبله direct. راكم معايا في les prix خي قبطوهم. هذو 3 pièces ب110,000، c'est-à-dire باطل ب110,000. وها قلت لك نجريهم ما يتعلقوش راجلي فنيان يا عزرا يا قلبي. هذو 130 والكبار ب150. حط لهم شوف باه يفهموا les tailles. ها اسمح لي اطلق لي تشوف واحدة من هذه. اسمح لي شوف اخي ورا اخي ما جاش. بزاف. اخي راك ما كومونتيتش. ها هم les tailles، ها هم les tailles، وراها تاع 65. ها شوف اخي واش جبناكم اليوم. افري افري يا كمال، كمال وافري. ام ايمن، ها mini cocotte والله ما جبت يا والله، غير هنا عبد الحق، والله ما شتك عبد الحق، على بالك ما قدرتش ال live جاني صامت كي ما جيتش. عبد الحق هاني نعاني بيد واحدة، ها هاني قريب نفريها. ها سيداتي سادتي، هذا 3 pièces درناكم بال doré، الشباب مريقل منظم على الاخر، يبكي على الورشان. شوف ربي يبارك. شوف ام خديجة واش نجاوب بنيتي، واش نجاوبك؟ ال colis تاعك هاو تخدم صاي كون تبعث déjà، هاي جايتك سلعتك. قولي برك، هدري بنيتي يا هدري. شوفي 3 pièces هذو ام خديجة كي ما درتيهمش في ال colis تاعك، سما راحت لك. ها شوف شوف 3 pièces هذو ب 65000 برك، اردك عليه يا مواطن. 65000. les couleurs ما يخلصوش، les motifs ما ينتهيوش. شوف les modèles، les modèles بسم الله ما شاء الله، finition مريقل. ادعيو الايمن يرتاح ولد الرشيدور، ربي شافيه ويعافيه. شريت الاولين وانا عجبوني، وهذا درك كيف زيدي يشري كاسي بونكا، ديري راي لعمرك، المهم فري وخلاص. نروحوا ل 3 pièces هذو الشابين تاع الطوال، هذو تاع 180000 راهم دخلوا. كاين ال grenat وال blanc وال noir، يعني اللي ما يعجبهاش ال grenat كاين ال blanc، اللي ما يعجبهاش ال blanc كاين ال noir، اللي ما يعجبوهاش les couleurs هذو كل تعطينا الصور وتروح تروح هكذاك. يوم ما تنساوناش ال partage يا جماعة، راني البارح لقيت 110 وقيل قليل قليل 110 partage. وراكم ال trois pièces ثاني كاين، قلنا الطوال هذو يجوا قد قد taille واحدة في العرض، mais في الطول يختلفوا. وشوف ندوش كيفاه لقيت لها الحل يا خويا، قالت لها شري وبدلي بيهم. والله يا ندوش غير راكي لاقيه الحل. وهذو جايين واحد كبير وزوج صغار، مش صغار يعني الصغار في العرض هذو، ومعهم واحد هكذا بيصير. ام البنوتات كيفاش ندير la commande؟ ديرها في ال commentaire، في في عيسى الفالة وخلاص. واسمها ها في رسائل الصفحة. عيسى افتح لي حبيبه ولا زوج تاع زوج ب35 غدوه بربي ان شاء الله. اليوم ما كفاتناش برك الفرقو. رحموشه القاع تاع الطابونه، القاع تاع الطابونه، شنو هو القاع تاع الطابونه؟ وشني هذا وشني هذا وشني هذا؟ support طابونه طويل ما كانش، غدوه ان شاء الله باذن الله. شوف ترى الشارع هذا ربي يبارك، واو porte-chaussures داخله deux jours هذه باذن الله. هذه قلنا 85000 ب 100000 راحت داي ذري. الله يبارك الله يبارك. هاني جاي البوفا البوفا يا البوفا البوفا وما درتي فينا. اللي داو ال porte-chaussures، انا جبنا لكم البوفا تاعها بربي ان شاء الله، راهي متوفرة بالقعده بكل شيء ب les couleurs. عيط لي واحد الطول قبيلة قال لي هبلوا لي، خلي لي وحده كاع على صباح نجديها، قال لي ناضوا لي الدار وباين صغير في العمر. بريق تاع التاي دوك نروح ليه، دوك نروح ليه. ويسو مازال ما دخلتناش برك، غير تدخل مباشرة نبعثوك بربي ان شاء الله باذن الله. الواحد الاحد فرد الصمد. خلي لي وحده بيضاء باذن الله. رميسه كاينه السمانه هذه تدخل ان شاء الله كامل تدو باذن الله. زيد عيسى. سليمة شوف لي ال mini carafe تاع هذه وين درتوها؟ تباع معاها كيما هذه هي. يا خلاص هي تباع معاها. قلنا هذه هاي جات صايا، قلب لي تشوف هذيك. زيد زيد ال plat doré، دوك نروحوا ليها بالعقل برك. كثرونا ال partage، راكم ماكمش تتفرجوا كذا منا. طاقيو صحاباتكم، احباباتكم، اموراتكم، كذا منا من هيه. واش قاعدين ديروا هذا؟ وشني هذا دوك هنا؟ الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. 245. ويسو ويسو، هو غير commander، ما تستناش، راه ما كاش كمية بزاف. المرآة هي مرآتي، من هي اجمل الجميلات؟ راهي دخلت. ها هم les modèles trois tailles، قد بعناهم الحاج 220، 200، 180 هكذا. ها كاع تدو باذن الله. ها الكبيرة هذه هي قريب متر و70، متر و50، متر و30. ها هم les modèles، من تشوف البازار direct اونكاكش مكذا منا من هي تحركات والله منا والله. صاي طباسة ال doré اللي بالمغطي. هاني جاي، هاني جاي بالعقل، ما تبريسيونيش يا جماعة، يا جماعة، على راكم ديروا لنا هكذا؟ لازم لازم، ما نقدرش. ام لوجين ايوب ايمن، الله يبارك فيك، قالت لك ما شاء الله عليك يا ايمن. سبعي سبعي سبعي، سبع له، سبع له، روح. يقربعوه direct. والله يبارك. شني هذا طفل يا ودي؟ هذوك شني؟ كل دور انا نحبس ولا كيفاه؟ شوف يا جماعه، راه غ ال doré اليوم، القضية راهي اللو. شفنا الذهب غلا، رانا با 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 با. surtout هذا شو هذه يا جماعه؟ كي يجيوكم الخطابة ولا الضياف هذوك، الله الله، هذوك اللوز، هذوك الضياف اللي الفرحة تجي كي يجيو. كاين واحد الضياف هكذا ساعة ساعة تتقلب الدار كي يجيو من الفرحة والحب والاطمئنان. هذا هما spécial لهم، وهذو نتاع شوي شوي، نتاع ما كانش مرة ما كانش. قلبي قلبي، شني هذا السلعة؟ حوجي انا، ام خويتي، ام خويتي، ام خويتي، ندير الدار ونجي نعمرها من عندك. قولوا امين يا رب العالمين، قولوا امين، ماشي ان شاء الله. امين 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 امين. وشني هذا ال mini carafe هذه؟ وشني هذه يا الحاج؟ ها ايه، دوك نروحوا لامهم، هاد ندي لهم هاد الكرافه هذه. سيدتي سادتي، جبنا لكم عيسى الفلا نتاعها، هاي راهي تمشى service service. شباب تبغوا 6 كيما هكا ولا 6 كيما هكا، ما تبيعش بالحبة. اللي يبغوا يدو 6 les carafes صغار ولا 6 هذو. ايه ها ما نعرف ايمن هذا ولا راه غالطة، ايمن بولحية وقيل. ايه جماعة جماعة جماعة، قبل ما ننسى برك، ال service تاع 78 نفر دخل كرافة معها 6 ولادها. هاي كرافة ب6 ولادها 78,000 يا اخي، هكذاك ولا راني غلط؟ صناعة تركية. اللي سقسي على ايمن محبوب الجماهير اللي في الراس دور، والله ما ربي شافيه ان شاء الله. دوكا اميره باباز، دوكا نرجع. قلنا 6 بقداه كاسي كان 78، 78,000 فقطا. سيداتي سادتي، يا ربي وين المحل تاعكم؟ درت الدار وراني معمرتها غير من عندكم، مش باش والله. بصحتك بصحتك، وربي يزيدك ان شاء الله. وارواحي ما تحبسيش، ما تحبسيش، ما دامنا هنا والو والو والو، ما تحبسيش. ال trois pièces هذا الشباب هذا، شوف الله يبارك، شوف شوف ما شاء الله. box هذا سيداتي سادتي، حسبوه كيما تحبوا، ديروه كيما تبغوا. قال لك بدلنا شوية، درنا هذا home، يصلح بزاف صوالح، ديريه ماكياج، ديريه امورات، ديريه كذا. فيه trois couleurs، فيه ال blanc cassé وال rose وهذا ال bleu nuit هذا بال home وكذا ومن من هيه. عندنا تاع الحبة فريدة ثاني home، فيه ثاني trois quatre couleurs، هذا ماشي كيف كيف، trois couleurs quatre couleurs. السعر تاعو هذا 85,000 وهذا السعر تاعو 145,000. مرحبا بكم احبابنا اصحابنا. شوف شوف، ربي يبارك، من الفوركس الراقي. هذه خي ما كانش كاين ولا ما كانش كاين تاع زوج 25، راه متوفر. كاتي جيتكم شحال من مرة، مرحبا بك. انا راني نتبع فيك من امريكا، ربي يبارك فيك هناك ونهبطوا نزوركم ان شاء الله. ان شاء الله يا مباركيه، من الامريكان direct، باي باي، تايم سكوير وبوسطن واشنطن دي سي وكذا ومنا والحاله. How are you؟ الحاج الامريكان راه هنا على بالك، بايدن، جو بايدن. شفت راش هذا عندكم في الامريكان ولا المكارون هذا؟ انتم عندكم الدونات. مزوج ب35، 35 في القطعة. شوفي طراشة سيدتي سادتي، هذه عندكم، هذه في الانجليز الحاجة ماهيش عندكم. انا من سان فرانسيسكو. بابا با سان فرانسيسكو، روح من هي كاليفورنيا فالي، جبد عليه. ها بويا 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 بوي، نزوروكم نزوروكم ان شاء الله. رميسة هذه ترك ولا تونس؟ ام رميسة واش؟ شوف عبد الحق واش قال لي، انت تعرف امريكان بازار ما تخرج، نجي ليك يا عبد الحق. ايوه روح الكرافة المبلولة، قرعة وبلارة وطاس وست كيسان، راهي متوفرة. زيد ابوي، وشني هذا؟ ما هذا؟ قطوار من النوع الفاخر. قلت لك هذه انا من مقرس. سلام من تونس. ايه تونس، يزي بركة تسرع عركة. تحياتنا غاشي تونس. شوف لنا طراش هذا القطوار هذا الشباب بسعر 640 ألف، الخشين الذهبي الباهي. عبد الحق قال لي انا من مسيله، ان شاء الله نزوركم. لا لا، ان شاء الله اقعد ثم commenter برك الحاج، ما تجينا مول. شفت راجل الحب في الحطب، ال love ال love ال love، راه الناس تشري على حسن المعاملة. الحمد لله يا سيدي، الحمد لله، مرحبا بك. ال love عندنا فيها trois couleurs، السعر تاعها 25. ارحي ديكور تاع رمضان قريبا ان شاء الله، قريبا، مازال مازال، اصبري قرب يا سيدي، يا ابن عمي يا ابن عمي. fleur de lys زيد، ها ال moule cake، ال moule cake. سليمة بن زازا قالت لكم من فرنسا، تحياتنا غاشي فرنسا. شهرة شهرة سعيدي، تحياتنا ليك وغاشي أدرار، شهرة أدرار وقيل ولا أولف. عمارة عمارة قرق من القمر، ربي يرزقك الذرية يا الحاج عمار عمارة. سليم نسيبي يا بويا، ما نعرف ايش الفعل، خلينا روح. أولف، ها أولف، تحياتنا ليك، هاي قريب توصلك ال colis تاعك بربي ان شاء الله. يا ودي نروح نروح ونرجع للطابلة هذه، بصح ما نزيد نبعد عليها. شش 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 شش. Plateau miroir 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 miroir، quelle est le belle، ما كيفاه وشي belle. مرآتي يا مرآتي، من هي أجمل الجميلات؟ Plateau miroir trois modèles، كاين السداسي، كاين ال rectangle، وكاين ال ovale. عين موس وغاشي عين موس. ايمن من القدام، هاي كاينه واسمه plat céramique، هاتو هو فرقو، شوفها محلولة ولا هاك هاك هاك، ما حبش، لازم تقدمه. وشني هذا؟ احبس احبس ورد طراش، يا مش كيف كيف، هذاك هو حرش والاخر واسمه يا حرش. شوفوا جبنا لكم الحراير، طاجين المطلوع والكسرة. افتح لي الكسرة ورا، هذا كسرة ذاك. شوف طراش، طاجين المطلوع والكسرة، افتح افتح افتح. طاجين المطلوع والكسرة كاس. تبارك الله، هذا مطلوع. هذا تاع المطلوع تاع الحراير في رمضان يضربونا بمطلوع، البكيه تجيك direct. وهذا نتاع كسرة. الله الله، الجماعة اللي رمضنوا ما يشتوش الخبز، يشتو غير الكسرة بال quatre couleurs منظمين. ها يا الاخرين درتهم، ها هي درتهم من قدام، ما تسكرش. يعني ندريك عليه. ايه طاجين المطلوع وقلشوه جيحوه، ها المطلوع جياح. ها غوص شوف حتى المطلوع يرحم والديك، فراح كون يسمع المطلوع باللي راح يطيب في طاجين غوص يزعف. مطلوع الناس اللي كانوا يطيبوه على النار عاش يطيب في الغوص. ها ايه هذا العرايس جدد، هذا التفكير تاعهم. ها هي المطلوع بخص بيك، بخص هي الزرقاء. يا بوي trois modèles سما ولاو هكذا. شوف طراش، ها ولك حل صح، لك حل ابوي. هذا اللي ما يزعفش منه المطلوع. هذا 3 30، هذا 3 80 كيما السومه الاولى كيف كيف. إيه الله يبارك يا سيدي، راه على دوره تخرج لنا حاجة ولا واش. زيد افتح هذاك الطراش الطلياني هذا، افتح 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 الطلياني. وش هذه السلعة اليوم؟ هذا على دوره تخرج لنا بالسلعه، ربي يبارك. يا هذا ولد حد هذا مش ناوي يشهم ولا واش؟ والله ما هو راه يحشم direct، ما حبش يحشم. شوف made in ايطاليا الحاج مقريفيه الشوايه. هذا على بالك شتشو اللحم والسكالوب يولي يهدر وعرق هكذا برك قيس برك، ويخرجوا فيه هذوك الخطوط هذوك تاع الشيف هشام كوك هذا. ها هشام كوك في دارك يا سيدتي، ما كان لا ضالي تروحي لا. شحال la grille، شوف ندوش زعما دير هكذا وتجي هكذا باش تقول طاجين قالت لك la grille. يا خويا يا خويا ليه سميتوه ولد حدا؟ اما ولد حدا ابنه حدا. المهم ربي يحفظها، ادعوا لها معاكم، ادعوا لها ادعوا لها. لا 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 330 380. وهذا والله غير نسيته، هذا المهم راه في جوه 300 غير ايش، 300 غير ايش. la grille هذا كيما قالت لهاش الاخرى ندوش، ساعة ساعة تزيد عليها ندوش. ها هو السلعة التركية direct، ماهوش طاجين. يا هي ندوش روحي بارك. شلح وملح. نعم عندنا شاب برما. يا اوه روحوا منا جماعة. الكوكيطه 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 دوك نفهمكم فيها. ربي يحفظها يا ماما. يعقوب دخوش، يا يعقوب يا يعقوب، just smile بركة يا يعقوب، الصحة والعافية. قبيلك نسيت ما كتبتش الصحة والعافية، just smile عند الصحة والعافية. احبابنا ال sept pièces، يعني كوكيطه فيها 7 حوايج. عندك كوكيطه 7، كوكيطه 5، وبرما 7، وبرما 5، وبرما وكسكاس 5، وبرما وكسكاس 7، وفيها صفايه septième. ريمو سويح، يا حسرة يا السويح والبارود يصيح، تحياتنا ليك. راهي متوفرة، راهي كاينه منها بربي ان شاء الله. السعر قداه المرة اللي فاتت الحاج 22.50 كيف كيف. عندنا هذه كوكيطه ومعاها كسكاس في نفس الوقت. كاين الحجم صغير 5 لتر وكاين 7 لتر. ادو الشا تبغو. كوكيطه ساب ما كانش. هذه ثاني السعر تاعها 14 ونص 15 ونص. la gamme هذه راهي متوفرة ديليكس 4 pièces، فيها برمه ومرميطه ومرميطه كبيرة والطاوه ب les couleurs، deux couleurs تاع 350 راهي متوفرة. ها deuxième couleur تاعها، او le deuxième couleur، ها هو deuxième couleur في باطتها شابه stainless steel من ال inox 18 10 المنظم. شوف couleur ربي يبارك، ها هو 18 10 مشكشك، ما عندك ما تحكي. شا نقول وشا نهضر. ها شش. دوك نروحو لل plateau miroir. الحاجة شدة فيها ربي، راه زيدنا زيدنا زيدنا. البلاطو هذا الشباب قداه؟ 280 البرك. راه زيد، وهذا نوريوه هذا التراكتور هذا، راك تنوض الصباح يسخن، نوض الصباح يسخن. اسمع، زيدني ما deuxième modèle تاع هذه، زيد. صح، جبنا لكم trois pièces هذه الشابه. دوك نروحوا لل بدل طريق direct. والله مازال دوك نبداو فيه بالعربي. نص الحوايج هذو مازلنا ما درنا لهمش les prix، ما فيريفيناهمش. دوك نروحوا ليه. قلت لك دير لي كيطون قدامكم هنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. شوف لي الحبة الثانية هذه الموديل، وكاين قصف، كاين الطالع وكاين الهابط. زكي قال لك تحياتنا لبولحية، اول واحد يقول لك تحياتنا لبولحية في الغيبيه. هذو 600 وقداه قلنا 20,000 trois pièces. ها راه ال plateau miroir، كاين صغير و moyen وكبير، 250، 300، 350. اكرم لاريني، انا نحتاج ريح كيما راك. يا اكرم، غدوه غدوه نتفاهموا. قلنا وكاين 270، 320، 370، من صغير لكبير. هات لي الحاجة. اوه يا الحاج، يا شتبيا التبياش ببلاش. شوفوا لنا طراش يا جماعة هذا الفكر هذا. هي نبيعوها بالحبة، مازلنا ما فصصناش، مازلنا ما درناش les prix، نص السلعة راهي مش مسطالية. شوفوا لنا طراش هذا six pièces. عندنا هذا الشباب، هذا كاين rond كاين carré، les prix مش كيف كيف. شوف طراش هذا، بصح الله يبارك الحاج، السلعة بشبوشي هذه. الله نسيتها، 230، 250، الله أعلم، لا علينا. عندنا معاها هذا ال porte-gâteau، هذه السيراميك الشابة المصنوعة صنع مجنون، mondial new arts كذا منا من هي. شوفوا les couleurs، فيها deux couleurs، كاينه بال doré، كاينه لي بال argenté. قالت لك كون غير قد دوك النعسه تروح ما تزيدش تولي. صاي هذا السعر تاعو راه 190 في مثرد. هذا يصلح الفواكه ولا يصلح ال gâteau، surtout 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 الى جاوكم الخطابه، الى جاوكم الخطابة هذا راه يطلع لكم ال moral. الزيت شد تشوفها الحاج. هوني جيد يعجبو الفيديو، حبس ولا وشن هي؟ قلت عين ما عين رقدت. عيسى الفلا بالبول عبد الحق والله. شوفوا يا جماعة، شوفوا القلب وما يهوى. قلت لك وين رحت؟ هاني جيت، هاني جيت يا سيدي. عندنا القلب فيه ال blanc ولا الامورات، وعندنا هذا الموديل ثاني blanc وال rose. ايه زوج زوج زوج. هذا يسمى كاين هكذا وكاين هكذا وكاين هكذا. هذو المكسرات يا جماعة ولا الامورات، هم راسمينكم واش ديروا فيهم. المهم كثروا من ال pistache، ال pistache. روحوا لهذه quatre pièces تاع les sauces، ربي يبارك. افتح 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 les sauces. مازال porte-chaussures، مازال les sauces هذه. الموطارد، الهريسه، المايونيز وال sauce maison. تكدي على ال sauce maison الحاج. يا خويا. هذه فيها ثلاثة بصح الواش، هذه sauce barbecue، وهذيك المطارد لازم، وهذيك كشما هكذا petite salade هكذا خفيفه، salade algérienne ولا salade macédoine ولا دبروا روسكم. هذه كبيرة شوية في الحجم، تصلح les salades ولا تصلح للزيتون، امورات ريقل وخلاص. مهم مرضونا بالماكله وخلاص، لازم نهبلوا. ها قال لك الحاج الرحمة على امك، شنو المطارد هذا يا عبد الحق؟ المطارد هذا راه ما كانش صويت الحاج، انا على الشيطان. المطارد هذاك الاخضر هذاك اللي ما يتكلش، هذاك اللي يتحط برك ويتهز هكذا، كيما يتحط في الطابله كيما يتهز، واحد ما ياكلو، بصح الناس يشريوه. صح، عندنا هذو اللي دو قلب، هذا chicken barbecue. يا شرلو برك جايكوب دخو شرلو يعقوب، والله بلاصتك صاحبي ما هنا، لا هنا لا بسكرة، بلاصتك الهي في ميامي. هاي هذه ثاني تاع زوج، كاين ال carré وكاين rond، هذه تاع ال quatre. شوف ربي يبارك، هذه صباح نحط لكم اسعار ولا غير مازلنا ما درناش، نسيتها. كاين من 70,000، 75,000 حتى 200,000. عندنا هذو ال trois، هذه بلا مغط، هذه رخيصة عليهم. لا لا ماناش في العلمة، رانا في ولاية سطيف. كاين هذه بالغطا تاعها، كاين هذه بلا غطا، sans غطا. هو المهم السلعة هبالة الحاج. وهذه تاع ال salade de fruits، هذه هز تراش قدام منهم. هذه هنا وين؟ إيه مازلنا ما رحناش مرة. روح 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 الحاج تاع les épices هذيك، نحي لي منها الشبكة تاعها، هاني جايها. هذه فيها 6 les bols وواحدة كبيرة هكذا. خلية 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 شش شش يا الحطباني، وشني السلعة طرطباني. راني نقول لك شنو هذيك اليوم فاصليك، نحي لها الشبكة هاني جايها. ها هذيك هي، هز برك نحي الشبكة الحاج، هز لا هذاك بزاف، خرج صحيت. زيد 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 زيد. المثرد هذا مسكين راح بح خلاص، اكدنا على الخطابة. ها مالا شنو الخطابة كي يجيو فات حطوهم في النيلو، هنا على الشيطان يا اخي. الخطاب لازم تتقلشوه ولازم تتهلاو فيه، والخطاب راه رطاب، انا على الشيطان. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. Louis Vuitton وين راهي يا الفحله؟ هاني جاي، هذاك نجي لل côté هذا، هذاك نجي خلاص. ياسر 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 يا ودي، بصح اللي طرحهم هذا عيسى الفالة على بالك، ما يخممش مرة هذا اللي طرحهم. اجبد اجبد قلبها، اجبد هكذا وقلبها. شنو تقلبها؟ يا تجي العكس. هاتلك هاتلك تشوف، هاتلك العكس الكبير. شو تشوف الكبيرة هي اللي تجي من الاول، فهمت كيفاه؟ يا عيسى لا لا، هاي هذه تجي العكس الحاج هكذا، هذه من الفوق. بصح انت كيما دخلتش نحي، شوف نحي نحي كفاية قد قد خرابات بان ولا زيد نحي لي هذه يا ودي. روح هز هز، اقلب هذيك اقلب هذيك اقلب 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 اقلب. ها حطوا شوف بلاصتك، شوف شو بسم الله ما شاء الله. يا بابا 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 هذه كلها خطابه، خطابه ثاني en cas يدخلوكم الكوزينة، كون يلقاو هذو راهم يديو هذا en cas لا دخلوا الكوزينة. ام كاين اللي ما يحشموش يروحوا للكوزينه. الا دخلوا لقاو هذه بربي ان شاء الله direct راهم يديو، والسومه اللي تطلبوها، والطفيله راها تعيش في هناء وثبات ونبات. ما تصلحش ما تصلحش ما تصلحش، نوريو لهم برك. كاين ال blanc كاين ال noir. السعر نتاعها راهي ب 320 برك. يا رجع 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 الحاج، رجع انت راك في الفولي، لعبها في الفول. شش قال لك شحاطها direct، هذيك هي هذا عبد الله شحاطها direct. اسمع، هنا نصل الى الفحله. الفحله نتاع 40,000 راهي متفوفره. اضرب ابوي، طالبين صوردنا لمعينكم، مرحبا بكم. شوف طراش وين راهي؟ يا والله ما شفتها يا خلي يا خلي. الفحله تاع 40,000 راهي متوفرة. السيدة ذي يديك يطيبوا بالغسيل بربي ان شاء الله. باذن الله ما ينفع معاها لا مانيكير لا باديكير. 10 20 30 40 50 60 ناحي 20 ودي ب 40,000 برك. سما السبت وحد واثنين وثلاثة وأربعة وخميس. راني نقول لكم غدا وعشاء. الفطور هما فيش غسيل بزاف، غير بريق برك وجري. سبت حد اثنين ثلاثة الأربعة الخميس. الجمعة راهي راحة سيدتي من عندي direct. الجمعة ماكلة برا، لما كانش نزيدو نبيعوكم زوج حبات. إلا ما حبش يخرجك واش نديرو له هنايا؟ نضربوه. كيفاه؟ نروحو اللي جوي اللي جوي اللي جوي. السيارة نتاع البياري، جيبوا البياري زيدوا السائقة. والله احنا خاطي يا عمي. شوف الكار هذه 10,000، اشفاو البياري برك 20,000. هذا 10,000. للطبيبة هذه 10,000. والطوموبيل هذه 10,000. والممسحة هذه 25,000. هذه بروستابي زيد. الطيارة هذه تاع بكري، هذيك تاع اللي كانوا يهضروا، الطيارات اللي يهضروا هذو 10,000. وهذا شارلو، هذا طوموبيل تاع شارلو 10,000. والتراكتور باه يخرج فلاح ان شاء الله 10,000. تراكتور راه يدير 400 مليون زيد. وهذا ثاني تراكتور. وهذا شني بوكلة ب10,000. هذا تاع احمد. قال لك وقتها تشريه مكلة. ما عنده ولد الحد. وهذا القطار به بنتاعو 10,000. الطيارات ثانية 10,000. المهم قلشوا وليداتكم ناس. ها parking تاع طيارات بيخرج لنا pilote ان شاء الله. ال gel magique، ال gel magique راه متوفر. ال gel magique الله يبارك الله يبارك. الاكس برو الومنيوم، هذا احسن حاجة صنعوها للمعن. اللي تشري المعن لازم تشري واحد كيما هذا، ملمع ومنظف الالومنيوم. وهذا الالومنيوم وال inox رويال كلين، هذا بشهادة الجميع. ادي مريقل توب سول، هذا اجل توب ب20,000. المهم راه مشكشكه وخلاص. وراها واسمو الاجل ما جاش. لا لا الابيض هذاك تاع التلفزيون ما تمسخرج. 20,000 هذا. وهذا راه ب10,000 برك. غسلوا يديكم، الميكروبات راهم يدوروا. زيد ابوي. وشني هذا؟ وهنا وشني هذا؟ 15,000. les boîtes formule راهم متوفرين. 12 15 18 ولا 15 18 20. شني؟ شنو؟ ايه القطوار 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 35 راه متوفر ثاني. ها هو كاين بالكمية. زيدني يا بابا حني، زيد نسينا ما وريناهمش. هذه واش قداه؟ هذه هي تاع 23 ولا 10,000. لا لا دير لها 23. خليهم يمسحوا. لا عادي 25 نحي لهم 5,000 برك. ليه مساكن القراع اللي نعمرهم بليزيس 70,000 هذوك 70,000. زيد زيدني يا بو حني زيد يا ودي الله يبارك. والله غير السلعة بهيونه. الغزالة راهي جات. شوف الغزالة ربي يبارك. خات pièces هذه. هنايا قلت لك انت عادل امام هذه. ورا ال porte-pain نسيت ما وريتها لكمش يا جماعة. يا جماعة الخير سامحوني برك. ال porte-pain ربي يبارك راهي متوفرة. هاي دخلت voyage اليوم. السيمي هو في الطريق هاو جاي. وراه السيمي عيط للدراج retard. ال porte-pain هاي كاينه ب40,000 برك. احنا في امريكا راه يساعدنا، راه في الصباح. ايه ها راكم في الصباح، مليحة مليحة، كثر صباحاتكم. قالت لك السلعة تاع اليوم وجعت لي قلبي وجيبي فارغ. با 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 با. اللي جيبو فارغ والله غير انا تبان لي ما يتفرجش خير، يرقد ينني، يخطيه يخطيه ما يسهرش. شوف انا هذا والله غير عجبني الحاج، شوف منك راه مخدوم. قالت لك نعطيك chèque blanc هز باش عجبني. لا لا مانيش مستعد ندخلك الحبس. غير الغزالة شحال؟ 460، 460 ألف. porte-gâteau اللي مغطى الزجاج مستطيلة. وين porte-gâteau اللي مغطى الزجاج؟ porte-gâteau اللي مغطى الزجاج مستطيلة. هذه 220 قدا، 250، 280. قالت لك الزربيه ربيتو عليها كبده واقيلا. يقسم بالله غير دارت لنا المونيفيزا. تعرفي المونيفيزا ولا ما تعرفيهاش؟ قالت لك كنت نقدم الاخبار، يا كون جات الدنيا كوراني نقدم في النشرة تاع 8. بصح معليش معليش معليش، ودينا الطابله هذه ما خلاتليش. ال vase اللي فوق الغزالة ذاك نروح ليها سيدي، تستاهل. جربوع راه في قطر دوك يبعث بالريال شي كلش. ما تمسخرش بكر، واش دار قطر؟ الله يبارك. ها يا سيدي مليح، هذاك ما يساعده هو غير قطر والجماعة هذه ملي عاد يدي شعره على جنبه. ال vase قداه هذا؟ قداه هذا 60,000 وهذاك 120,000. اها يا سيدي جربوع راه في قطر، تخاف يصايدوه ثم مش تجربوه هما بزاف. حنونه ام اولادي، روحي نني، روحي بنتي، روحي روحي. قالت لك رايحين ننيو. وشن هي؟ شنو هذيك اللي جات؟ اصبر تراش نوريو لهم. ها جماعة العصاره، العصاره البهيونه راهي دخلت. شوف ربي يبارك. السلعة السلعة، اضرب العصير الطبيعي تبرع، اضرب العصير تبرع direct. الحجم الكبير مهم، حط برك عليك، لا حط. ام ميرال والله ما كي عايشه بنتي، ما نجحنا ما نجحنا. هي لا لا مع القرعة تاعهم كيف كيف، مع القرعة قد قد. كاسرول تاع الحليب عندنا من 60,000 وطلع حتى 500,000، كيما تبغوا كيما تبغوا. الرقاد نحرمها عليكم. دوك راهم يباتوا يحسبوا نساوين، هذه ندي هذه وندي هذه وندي هذه. لازم يا انا كيما نتنمرش على الجربوع لامل. الله غا صاحبي والله وقاف وقاف محمد هو صاحبي. ايه كان يقرا معايا، قال لك راه في قطر يا سيدي. ها يا سيدي هلا يا طويل العمر، نقرا مع طويل العمر وكذا. زيد هذه هي وخلاص. واش راح لنا؟ روحوا ترقدوا، على بالي راكم نعيشتوا. صبرينا بالهينوس ما شتكش ولا غير هذا. وين راه شفت les commentaires تاعك؟ انا على الشيطان الله غير هذه. لا ما عطيتنيش الحبة الاخرى الحاج. وين راهي؟ وين وين خبيثة زايدة؟ ايش بدها جدي؟ كاينه البيترا يا سيدي المنتهى. هي هاد باه نوريها لهم، كاينه صغيرة كاينه كبيرة كيما يبغوا. الدنيا انتشار راها تبكي direct. coupe-glace اصفر شعلالي، هي كاين شعلالي وكاين اللي ماهوش شعلالي. هاي البيترا عندنا Sonashi دير قداه 2750، وكاينه ال Moulinex وال Kenwood باذن الله، باذن الله غدوه ولا السبت ان شاء الله تدخل. وكاينه ال multi smart الثاني السبت ولا الحد باذن الله تدخل. زيدي هو العذاب direct بربي ان شاء الله. الالف الالف ما تقعدش، اي الف فراك ما كانش، لازم تنوض الحرب في الدار. قال هات الصوارد بالسيف، نحيلو الصوارد بالسيف. قال كيفاه انا بن عمي وانا ما نبيعش ولا شني. خالد ATM من قبل انا نسقسي على الكوادر، وين كوادر؟ لا هاني ذكرتهم في بداية ال live، دوكا ما نقدروش غير نوليو. اللي ما شافش الفيديو هذا يقدر يعاودوا بالعقل وبرويه في قناتنا على اليوتيوب اسمها بازار السلطان الصفحة الرسميه. مرحبا بك يا صبرينا. هذا قلنا هذا الحجم الكبير ب100,000 للحبه، هذا الصغير زوج ب100,000 تاع 55,000. هذا trois pièces الشباب كاع الشكاين يدير 110,000، سومه هبال بربي ان شاء الله. هذا ال trois pièces الحجم كبير عليه يدير 130,000. هذا ال trois pièces الحجم الاكبر عليهم كاع يدير 150,000. زيد هذا الحجم ال trois pièces الصغير خلاص 65,000، 65,000، c'est-à-dire 65,000، 50,000 و10000 و5000 فرنك. هاي هذا هو trois pièces. عندنا هذا trois pièces ب 180 180 180 180 ال carré. هادو ب les pièces 60,000 50,000. كاين المري 180 200 220 من الصغير للكبير. زيد ال porte ال comptoir ال inox في اللوز. شوف ربي يبارك، شوف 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 شاهد واستمتع الحاج. وهذه كيفاه العفسيس تاعو هذا ولا شني هذا؟ او هنا كاينه حاجة تجي على بالك. هذا هنا ايه، هنا باه يعلقوك شما حاجة من شفات ولا ايه كيسان. يا خويا يا خويا ما ينساو والو ربي يبارك. شوف الطباصه هنا ست فيهم سيدتي الكيسان، الحوايج الطوال هنايا، المغارف تاوعك والجماعة من هيه. شوفي من دارك قالت لك كاين من الغرب اللي يشاهدوا البث يقولوا لك نشاهدوا معليش ماشي تنزهوا. هي تفكروا البلاد وكذا، يباوي ها البلاد، ها خليهم يتفكروا. وعنده تاعو من تحت هذاك النشافه هذيك تاعو اللي تنشف. اوا المهم سلعه هذا راه ب 640,000، وعندنا تاع 35,000 باه ما تقولوش باللي كاين تاع 35 كاين تاع 640، كل واحد واش يحب يدي. الطبسين تاع ال dessert هذه هي البوفه قلنا 245,000 الحاجة. layer cake، layer cake 120,000 3 pièces راه متوفر. المهم ان شاء الله نكونوا وريناكم كلش، وان شاء الله نكونوا وجعناكم قلوبكم وقلبنا عليكم المواجع. سمحونا الله غالب ماشي بيدينا، c'est pas facile mais الله غالب. واش راح نديرو، هذه هي الحياة. اتهلاونا في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. اتهلاونا في رواحكم، السلام عليكم. شو شو شو.